ها طه، شنو رايك بالمكان؟ 10 of 10. شنو يعني؟ 10 من 10؟ اي هذا شنو هذا طه؟ جامع اورتا البحر. جامع. ايه. هذا 10 من 10، هذا مكان 10 من 10. هذا مكان 10 من 10. منو راح يدفع فلوس، انتم ولا المتابعين؟ ليش؟ حتى نعرف بعد نجيبكم عليه لو لا. ما اجي والله، انت قلت الا تجي الا تجي. اي. انا زين قلت. وبعدين جيت يعني؟ اي. وتونست هسه؟ اي. عجبتك النتيجة؟ اي. حلو، بعد مرة ثانية بنقول لك تعال المكان، تعال. عبال لا تقول المرة الجاية من تجي انا انت راح تدفع. هاي سفينة حربية.